في مو عيب. وشو؟ سعود، الكل اللي عندي كلهم يبون يسمعون صوتك الحلو. ماني الكل. فاضي لك أنا، ماني فاضي لك. تبين افتحك وتبين اغني لك بعد؟ لا، مو انا ما قلت، انا قلت المتابعين. لا صدق، تبيني انفذ لك؟ عطني احكام سنعه. طيب، الحكم الاول تاكلين 13 حبة فلفل اسود. ما عندي فلفل، ما عندي فلفل. الحكم الثالث تجيبين ليمون اسود اللي هو ما يصير الليمون. كله اكل. اهدى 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 اهدى، عطني ثلاث احكام، ثلاث احكام تسويها. الحكم الاول راسك تحت رجلك فوق، الحكم الثاني لا، تدري انا بنيه ما اسوي هالحركات، يعني اهدى شويه. خلاص، الحكم الاول شو اسمه تقولين بيب بيب انا قطار سريع 695 مره. okay. تفضل يلا. الحكم الثاني. الحكم الثاني طول العمر تشربين بنزين 95. شوف، لا تقعد تسوي هالحركات، قول لي احكامك يلا بسرعه يا سعود يا بن خميس. شكرا لك، شو عرفت اسمي؟ سعود بن خميس، قل لي احكامك لو سمحت. الله، مطعمك بدها يدعمني ورده. الله، يا عندهم منسف، يا الله يا الله، تعب المصارين. تفضلي. يلا قل لي شنو احكامك. خلاص، الحكم الثاني تقصين اظافرك. ما عندي اظافر، ها. خلاص، تصبغين اظافرك. اطلعي برا. شنو اصبغ اظافري؟ زين. كل اظفر لون. okay، ما عندي صبغ اظافر والله. يا اخي ايش عندك انت يا اخي؟ اول مره اشوف بنت ما عندها اشياء للحريم. لا، عندي اشياء حق الحريم بس ما عندي صبغ اظافر. اذا بصبغ اظافري اروح الصالون. خليني اكمل. اذا بروح اصبغ اظافري اروح الصالون. اي من الفلوس الزايده تصبغ في البيت حق 10 ريالات، تشك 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 تشك، يلا السلام عليكم تروحين. الحكم الثالث تجيبين قلاصين مويه، okay، واحد فاضي واحد مليان مويه، تحطيه فوق راسك تسوي كذي 25 مره. غير صبغ اظافر. ها؟ غير صبغ اظافر. ما خلاص ترى طولتيها. تاكلين تجيبين بصلتين، بصله واحده تقصينها في النص تحطين واحده. اكل، اسمعني اسمعني، اكل ما ما عندي. تاكلينها، ما تاكلينها. اكل ما عندي، بصل، ليمون، فلفل، ما عندي هالاشياء. قل لي احكامك والله انفذ خلاص، لك. تجيبين لان انت تنفذ لي. تجيبين قلم اسود وتشبكين هذول مع بعض. لا لا، ما تعرف، ما اسوي شيء بوجهي. من زين وجهك. نعم، احلى من وجهك. الله يسلمك. احلى من وجهك بمليون مره. خلاص، تجيبين شباصه تحطينها بخشمك. شباصه اللي بحطها بخشمك انت. انت خشمك اكبر من خشمي، الشباصه تثبت بخشمك، انا خشمي صغير. خشمك صغير والله، الله يعز الدكتور قط نصه بالشارع، نصه. اقول لك قط. شغله، والله العظيم مو مسويه خشمي. قسم بالله ان قط نص خشمك، الطول لا خشمك. تحلف، لا تحلف، لا تحلف. ممكن تسوي عندك تكشخين علينا بخشمك. لا ترى تحلف، لا تخش، لا تحلف. ترى بكره يجيك شتاء، بكره تزكمين يسكر خشمك ما تقدر تتنفسين، تختنقين تموتين. بعلمك يا احمد، احنا الحمد لله ان خشمنا كبير يلقط الاكسجين كله. ركب فلتر. فتحات خشمي. خلصنا، قول احكامك يلا، لا تاذيني. شنو احكامك؟ العظيم خلاص اعطيتك حصانه. خلاص، الحكم الرابع تدهنين خشمك بش اسمه بمعجون اسنان. قولي ما فرش اسناني بعد. ايش فيك؟ ما تفرشين اسنانك؟ ما فرش اسناني؟ ما ادري عنك، اشوف قاعد تهزي راسي يعني ايه. لا، ما يصير، ما يصير احط معجون اسنان على الجرح، يعني راح يسود الجرح. هنا هنا، حطي هنا، ما انا ما قلت هنا بيجي الجرح. لا ما ابي، خلاص، مو قلت لي حصانه؟ لا، ما قلت حصانه. قلت حصانه. افكر اعطيك حصانه. قلت لي حصانه، يلا لا تاذيني. اول ما شفتك على بالي انجلينا جولي. سبحان الخالق. شوفوا شوفوا يا جماعه، اذكروا الله اذكروا الله اذكروا الله الخالق، يا سبحان الله. بالله صدق كذا، صدق كذا اللي بيشوف شكلك مقمعك من هنا من الجهه صدق اللي بيشوف تو كذا عين هناك شوي بيشوف ملامح. ما أبي. شوفي انا من هنا اضيق الخلق، من سيده ها لك علي، من هنا تقولين توم كروز عادي. وجهك كله بكبره يضيق الخلق، كله. أقسم كله. بالله كل وجهي. الجهات، بهالجهه، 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 كل الجهات يضيق الخلق. توم كروز منو؟ والله توم منو؟ كروز. توم كروز منو؟ توم كروز منو؟ انت؟ يلا. ايش فيك تحنط؟ امش امش. يا جكرك. كنتي بخشمك، لو بك خير ما رحت عدلتي خشمك. بعلمك هذا لو فيك خير. اول شي انا مو معدله خشمي. معدله براطمك. مو معدله خشمي. معدل الشنب، رافعته شوي فوق. اخر شيء طلع حلو، اخر شيء ان شاء الله مع الايام راح يطلع حلو. احب الجمال واحب الشكل الحلو. من اللي اقترح لك الشيء هذا؟ انا من نفسي نمت. خلاص. قعدت. خلاص، اطلبك حصانه، يلا اطلبك حصانه، جيب مستوى وتعالي. شنو جيبي مستوى وتعالي؟ ما عندك مستوى. ليش شنو؟ ليش شنو؟ يقول ليش تقولين عن الجمال هذا؟ يقول لك اكيد شو تقول تغلطين عن الجمال هذا. زين، سعود، ممكن طلب؟ تفضلي. ابو صويلح يقول خليه يغني موال ابتلينا. ابتلينا بدنيا غبرة وبخت مايل، ابتلينا بصحبة كذبة وعشق فاشل. خلينا نجمع قفازات، يلا. ابتلينا بناس جابت للمصايب، ضاع العمر بالخوف، شفنا وبعد شنشوف، ما يثمر المعروف وما تنميل العين. لا تقل لي حبي يدوم، لا تحكي بالمرحوم، بالزايد افتر يا مواك ناس. اوف مني عايف في الميت بحبي ولاحق اللي ما يحبني. يا سلام. أوف، انا عجب ما يا عجبه واللي عجبه ما يعجبني. اوف مني اتعب وانك ارتعبي، وعالتعب ما حد شكاني. انخسر دايما اني وماكو اي واحد ربحني. لله احب نطيح حناني ولما نحتاجه يذلني. اوف مني اتعب وانك ارتعبي، وعالتعب ما حد شكاني. بحضن تخيلك مرات. عجيب. اظني وتحاكيني، اقرب شفتي يم شفته واخر بوسه تنطين. حضن تخيلك مرات، حاضني وتحاكيني، اقرب شفتي يم شفته واخر بوسه تنطيني. أحلفك بالمحبة وعشرتي وياك تحل أيامنا وترجع علي. صوتك سعود، صوتك خيال خيال، قاعد تسمعني؟ صوتك خيال. شوف استانس. صوتك خيال. خطي الروح تبكي تريد ملقاك، تاني اللي متى تجيني خطية، خطية الروح تبكي تريد ملقاك، تاني اللي متى تجيني. مثل نجمة وندور نضوي باسمك، دلال الشفته ما ذكرك بينا، تشوف ايش راح عمر الكسر اجفاك. شكرا يا والله، شكرا تدعمون، شكرا شكرا MF، شكرا بلاك، شكرا اي. تفضل، ايش قلتي قبل شوي؟ صوتي خيال. قسما بالله سعود صوتك ينن ما شاء الله. انزين ليش ما تستغله يا سعود؟ والله من صدق قاعدة اتكلم. بس اخاف اشوف نفسي عليك. ما يخالف عادي، المهم انت حق مصلحتك. قاعدة اتكلم سعود. تفضلي. والله العظيم ليش ما تسوي شيء لي قدام؟ مرتاح، انا مرتاح، وانا الشباب اللي هنا يعني مبسوط، اضحك واطق. بس يعني مو مفكر لي قدام سعود؟ لا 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 ابدا ابدا، انا ان شاء الله سنه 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 ونص واعتزل، خلاص افركش. تخيل شجرة بيها أوراق. منين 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 شي براسي، منين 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 قلب اللي عماني، منين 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 منين. أنا كل يوم يذبحني المحب يا ناس، يا ناس يا ناس، غشيم حنين وطيب على نيتي، ذبت مثل الشمع والنار فوق الراس، يا ناس يا ناس، تكسر خاطري وتجرحني حنيتي، مدري العين يمشي على الورود وداس، يذبح بالغصن وتضحيتي. حبل اللي سقاني بيده مر الكاس. خلاص خلاص اعتزلنا. آخر. تفضلي. لا تحملني سبب. طيب. ما في شيء، لا مو صدق. لا تحملني سبب كل اللي صار، سبب هذا الصار كل من ايدك، سنين حبك تعبت نكبر حرام، لا تجين المن تجيني والسلام، هسه جاي وليش جاي، فات من تحتك الماي، هسه جاي وليش جاي، فات من تحتك الماي. تعوفني، صدق قليت ما في ايدك، سبب هذا الصار كله من ايدك. Thank you سعود، thank you على هالحنجره الطيبه. خيال صوتك ما شاء الله. الله يحفظك ان شاء الله، الله يحفظك. ديري بالك على نفسك يا استاذة توما لوف، والله انت مشهورتي الله المفضلة. يوفقك يا رب، الله يوفقك. الله يحميك. الله يوفقك يا رب، ونشوف ان شاء الله لقدام، متوقع شيء خيالي. بعد ماكو وكيت، وين انت صرت؟ تعال الحق علي، متت بعدك متت. بعد ماكو وكيت، وين انت صرت؟ تعال الحق علي، متت بعدك متت. شفت وجهك بالمراية. يلا استاذ توملوف، نشوفك على خير ان شاء الله. يلا bye، thank you. Bye bye، thank you. شكرا MF، شكرا القطيف، شكرا اي، شكرا عهود، شكرا كل اللي دعموا، بيض الله وجهكم ما قصرتوا. واعذرونا على القصور يا اخوان، واستروا على مواجهتكم كان شفتوا شيء مني ولا مناك. والله يسعدكم ويرضى لي عليكم. وعدنا ان شاء الله بكره الساعه 12 او الساعه 1، يعني الساعه 12 يعني 1.